مرحبا بكم مرة أخرى في دوزيام بارتي. مرحبا بك سي سيف في دوزيام بارتي. مرحبا سي ماهر. فوالا اللي ما تفرجش في البروميير بارتي رمضانكم مبروك. فوالا ماهر سي لانفيتي نتاعنا اللي هو ماهر كان على اس في مع رونو ليكسبيريونس اس في رونو كليو مع ارتيس تونيزي. فوالا مش على رونو كاو على اس في بصفة عامة. على اس في بصفة عامة في تونس. فوالا دونك باش نحكيو على النيوز على الشارع انترناسيونال. احنا ثم حاجه شفناها في صالون جنيف. ايوه تعدينا عليك. اما خد وقتها تم كلاس ا حكينا اكثر على كلاس ا. دونك الكلاس سي elle a été restylée. C'est un léger restylage honnêtement من برا. استيتيكمون لا من برا. بوكلي جدد. هي يعني مش سي با كيك شوز دينورم معناها. وموتورات. عملوا الفم نتاع كلاس او. اللي ملوطه اللي في كلاس او في الاي جي. فوالا فهمت. اليوم باللي دو. ايوه باللي دو ذوك منا ومنا وكل اللي كنت كيا هذاك. بالك ما نجبدش ماركات بريميوم تقارنش الالمان. سي نورمال خاطر كيا وقت اللي ريكروت ديزاين الالمان سي نورمال كو جو ريتروفي دو الالمان عند كيا معناها اون فيت سي لافيرس مي بون. بون ايزون برشا وقت باش يخلطوا يعملوا دي برودوي على مرسيدس. وي دونك توا الفيرسون ريستيلي ابار البراني اللي داخل اون فيت ايزون ان بو شونجي الحكايه نتاع الكوكبيت فيرتوال. ايزون انتيغري الكوكبيت فيرتوال جوستومون خاطر هو ما كانش موجود. Voilà. Surtout avec la C. Entre le classe A ou le classe E, en fait, ils ont presque le même système. Ils ont عملوا deux dalles. اليوم خذاهم من الاول مع الكلاس اس خذيتهم الاو دونك وحنا ماشيين وكل مره نزيدوا هبطوا فيهم. جاوا في الكلاس سي وعملوا سوليسيون تراديسيونيل، خليوا ليكرون نتاعها العادي هذاك وجاوا في بقعه لي كونتور وعملوا ايزون انتيغري اون دال اللي هما ايزون زاد حاجه باهيه عجبتني في الفاز انهم خليوا لي كونتور كيما كاينهم بالحق. معناها سي با كيما في كلاس او والكلاس ا خاطر فيت عملوا كاينهم تاع ديسانيمي الكونتورات تحسهمش معناها لا ديسيني دو مانيير اللي هما كاينهم ماهمش مش بالرسمي معناها. اي سي ان افيشاج تحس ان افيشاج وكهو. ils cherchent pas à rejoindre la réalité ولا à reproduire la réalité. واللي احنا شفناه عند بي ام احنا شفنا في الليسيم تاع سيليساك وفي الكلاس او زاد خاطر احنا وقت بالزهر كي جربنا الكلاس او جربناها في الفيرسيون اللي ما فيهاش كوكبيت فيرتوال. اكزاكتومون الكونتورات تراديسيونيل وقت تخليهم هما بون هما انالوجيك فول انالوجيك اللي شفناهم مش ديجيتال ريبرودوي الانالوجيك مي اللي تراه اللي هو سي اوثنتيك معناها سي لاسبي مرسيدس معناها الانتيريور بالبيتون بالكريم لي كونتور اللي هما رافيني تحس اللي سي ان تروك كي اون ريليف فيه الدور هكا من برا فيهم بالرسم معناها اكزاكتومون تعطي شغل من الكهرباء منه خاطر كلها نيميريك باش سارتان مومون باش تبلبز شويه. اكس فايلز معناها نتاع واحد تاع فوشيك معناها فهمت تاع اي خاطر ساينس فيكسيون صحيح فهمت ساينس فيكسيون سورتو لا مانيير كيفاش ايزون انتيغري الدالات زوج جنب بعضهم. كاين معناها فهمت كانك عندك ان اكرون هكا جوست هكا بوند كلها فيشي. اي هو بالنسبه للجي بي اس باهي سي اسي ريوسي اللي عندهم. احنا جوست نحكيو على البارتي كونتور نحكيو على البارتي كونتورات. انا اليمين خاطر ثم اكرون يمين ثم اكرون يسار. الاكرون يمين الي بون خاطر كبير. لا هذاك فاهمين فيه في النافيغاسيون كله سورتو توا معناها في الاو معناها باش تاتون اللي هو بارون في الكام تاع الاو نحكيو ولا حتى سي لي كاميرا والكل عندك لي كاميرا 360 وكذا معناها لازم يكون بيل ريزوليسيون معناها توا هكا وقيت باش نحكيو نيفو دي كونتور احنا تاكيمتر نتاع اللي يقيس الفيتيس والكونتور وكل الافيشاج هذاك كله تحسه ماهوش غير هذاك شنو نحكي مش في الكلاسي ان توكا حطوا لا سوليسيون تراديسيونيل نوعا ما كنا نقولوا يعطيهم الصح فوالا خير دورت لي خير على خير دورت خير لا خير لا خير بون ان اتوندون نشوفوها اون ريال الحقيقه معناها احنا شفناها في الصالون دو باساج دونك بعد عندك جوست لي فيرسيون اللي هما ايزون ايتي لونسي دونك جوست سي 200 و سي 220 ديزل بور لانستون هما برا نحكيوها حلوا لي كوموند برا معناها مازال بك ما غير جري زايد معناها هذاك اسمه نيوز انترناسيونال مش الدرجه هذيك احنا توا اون بلو رياكتيف في تونس مي بوتيت كل شيء فوالا فان داني نتصور معناها باش نراوها خاطر ديجا لو فيت اللي برا حلوا لي كوموند معناها ما بداوش يليفريو سي كو هما بينهم راهو كيف نحن راهو يفون ايت ليفري كيف نحن راهو فهمت خاطر في الليفريزون راهو كيف في الكوموند ساعات عندهم هما يتحل بكري
فهمت. اما ليفريزون حقيقه يقعد ثم عباد يستناو حتى تلقى بولو يكماندي بولو يقعد يستنى 6 اشهر. اي بالكوموند كي تعمل اون غروس بيرسوناليزاسيون، كي تعمل كونفيغوراسيون بيرسوناليزي تقعد تستنى فهمت. خاطر ما عندناش برشا ما نجمش على خاطر ما عندناش برشا حتى لي دامبورتاسيون طويل بيتيتر في الكراب الكبار شويه، ما في الكراب الصغار ما عندناش. اي صحيح سي تري غار سي تري غار. الكراب الكبار تجي غاليه اون بلوس ابارامون، تجي غاليه برشا. اي تجي غاليه برشا. اي تقول صحيح. دونك نمشيو للنيوز الاخرى اللي هي الفيستا. دونك الفورد فيستا خرجت الفيرسيون اس تي وكانه ما ثماش لي ريس مازال شويه ظل صعيب شويه. فوالا بيسكو احنا طلعنا الموتوريزاسيون لتر 5 ايكو بوست اللي هو في 200 جبو تصورهم على التران فون شنو باش يصير. فيري نايس. اي معناها انت كي ديما هارب الشيء اما جو لا بون هما يميتريز خاطر الشاسي لي داكتواليتي وكل جديده. نحكيو على الفيستا جديده اللي مازال في تونس معناها توا تري بيانتو تجي ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. العباد برشا عباد لا يستناو على فيها. خاطر كان باش تهبط البولو قبلها هبط ديجا سياتي بيزا قبلها، دونك فما دي مارك اخرين فصعوا بال هذاك ايش بيجري اسمع عاش بكري عليك ما عادش تلقى شيء. هذا كيما في المكتب دخلوا عليك اما لا ما يحبوها كمان برشا عباد معناها ثم عباد اللي بالنسبه لهم الفيستا سي اون ايكول معناها هي فرد قبل هي اسمع ثم عباد خسير ثم عباد قعدوا بها عوام معناها بون با في تونس لازم السكور زاد عدت 20 30 سنه معناها في تونس. اي ممكن نحكيو احنا على سافي معناتها لي سافي تاع فرد اللي هو في تونس انكزيستون قبل حتى توا راهو بلوز او موان. لا توا باهي تقدر تحسن شويه مازال بعيد على بارابور الماركات الاخرين مازال بعيد. اي بون تنزل الفوليوم دو فونت ما عندوش فوليوم كبير برشا راه كي تجي تشوف ريالمون. لا والله الفيستا تتباع ما مش كيما الاخرين ما تتباع اما فيابل زاد ما عندهاش مشاكل ريالمون. مش مشاكل فما كيلكو روتور فما حاجات فما سومون مي بون اما المقصود هي هكا ولا ما باش تبيع الجمعه هذيا والجمعه الجايه اون فيغا. اي بالحق هي دون كيلكو تون الفا يوندي والفا فورد باش يتباعوا خاطر عندهم لا بار دو ليتا تونيزيان باش تتباع تتخسدي اون ابل دوف. ان شاء الله اللي باش يجي جديد ان شاء الله يحسن الامور في لاسافي خاطر هذاك شنو المطلوب. ثم حاجه اخرى ثم دي بوان لازم يخدموا عليهم خاطر لاسافي راهو يدخل برشا فلوس. مادام ماهر بحذنا جوستومون خاطر اليوم باش نحكيو برينسيبالمون على لاسبي لونيون في لا فورس. شنو هي معناها وقت اللي نتلموا مع بعضنا ون يونيفورميز الافكار نتاعنا ونعملوهم في اون باج فيسبوك في ان موفمون في اي حاجه لازمنا نعرفوا كيفاش نحكيو مع بعض نلموا نحكيو الحكايه بالكدا وحكايه واحده تمشي في سونس واحد. اي كيفاش نحكيو مع بعضنا. اي بالطبيعه ثم عباد ما تعرفش تدافع على حقها وتجي تدافع على حقها دخلها بعضها تولي ما عادش عندها حق. صحيح تولي هي ظلم. سورتو تخسر. صحيح سورتو تخسر حقك. صحيح بتجلتي ما تنجم تخسر. احنا تونس عندنا مي سي امبورطون خاطر كيما باغ اكزومبل في الفورد فيستا باغ اكزومبل ثم ان بروبليم ولا ثم ان بروبليم مع لي سافي اون جينيرال ولا سي لون ولا حتى شكون راه المشكل مش كان تكنيك راه شكون باغ اكزومبل كي تمشي تقعد نهار كامل تستنى زاد فهمت على حاجه صغيره معناها اصلا فيسا فهمت. ساعات حتى قطاع ما تلقاهمش تنجم ما تلقاش قطايع ولا باغ اكزومبل تحب على بوركوا با ان سيرفيس اكسبريس بلايص اخرين مش لازم كان نمشيو لاخر الدنيا باش نعملوا فيدونج زيت وفلتر زيت معناها زاد بون اللي هي هذول الاخرين هاربين بها برشا. صحيح هو هذوما الحاجات اللي باغ اكزومبل دي باج فيسبوك يكونوا مهمين في الموضوع هذا حتى اليوم هما نحكيو خاطر هما لي غوتور كليون راه مش ديما موجودين والعباد راه مش ديما كما قلت انت راه مش ديما يعرفوا يزيكسبريم لوغ ديزير ولا بيزوان فهمت. باهي خلينا نكملوا توازينا بلا فورد فورد جمعه كامله كل جمعه احنا نمشيو للفا يونداي على خاطر ما تنساش بلانسا ولا فوالا نمشيو للفا يونداي مع لي سيد الاسمان روسيا. دونك تدخل انت واحد تفرج في الفينال ولا دونك اليونداي كريتا نورمالمون راكم شفتوا لي سي فوالا بدل البارح نورمالمون راكم فرجتوا فيه شويه راكم في دونك فوالا كريتا منين الكريتا هذه؟ كريتا احنا قلنا من جزيره كريت فوالا هنا بون احنا ليسي اللي ديتايي كالعاده ما فيش حتى شيء ما فيش حاجه ناقصه اون جينيرال مي سا نوبيش
معناتها انت كان عندك راي على السي في هذاك على الكروس اوفر على الكاتيجوري. احنا نراو زاد الكريتا عنده، احنا من الاول الحقيقه احنا ولا فيها بريجوجي تفكر من الاول انا مش عاجبنا برشا فهمت. شكله سورتو اللي هو معناتها تحس اللي هو تراديسيونيل على الاخر، اون ديري كانهم ميزون فيزي سي بور يوندي هو اون فيت هو الثاني تاع يوندي بور يوندي انترناسيونال. دونك يفون ان برودوي اللي هو لازم يمشي في البلايص الكل، وجينيرالمون كي حاجه تبغى تمشي في البلايص الكل ما عادش تعجب. فوالا ديزاين صبري قال لي اون با با بتي كوكول صبري فوالا. دونك en fait vu l'offre اللي عاملينها في لوروب مع الكونا الكريتا اون كروس اوفر الكونا صغير رينا احنا في الصالون تاع باريس. دونك اون انفيت اللي يحب يشوف اليوندي كونا، دونك كونا كا او ان ا اللي يحب يشوف الفيديو تاع الكونا. سينون بالنسبه للكريتا، كريتا دونك كما قلنا اللي انترناسيونال، دونك قعد في لي ستاندار نتاع لي اس يو في نتاع قبل. سي با ان كروس اوفر ريالمون، سي ان اس يو في تحسوا كيما كانوا لي اس يو في تاع الصغار. ناي فوالا كيما قبل الهوندا وكل ان بو كيما الفورد كوكا زيد. ناي سي دون لو ميم اسبري تاع الفورد ولا اي معناها هذاك الكاري فهمتك اللي عنده دي نورم معينين لازم يكون ابيتابل، معناها لازم يكون ابيتابل اكزاكتومون. هذه ما نساويهاش الحكايه، وحتى في الفيزيبيليتي باهيين هو والكوكا وكل اي عالي هو كيما ليكو سبور ماهوش كيما الكوكا اكبر منه خاطر الكوكا خاطر كيما ليكو سبور كيما ليكو سبور كيما كان جا كوكا صغير، كان جا كوكا 5 بلاس كوكا 6 بلاس هذاك الحاجه راه 6 بلاس هكاش يسميوه. دونك بون بالنسبه للموتوريزاسيون في لتر 6 زاد كيف ما مشيناش للتوربو والموتورات دو نوفيل جينيراسيون، ils ont opté pour une motorisation mondiale اللي هو لتر 6 نلقاوه يشبه برشا اللي موجود على الانترا اللي احنا جربناه زاد اكزاكتومون، زاد اللي في الفيلوستير واللي زاد في الكيا شو الحاجات سيغ ما عندوش يدخلوا في صحيح. خاطر اسمع مادام تحبوا يكون مونديال باش يمشي لك الامريك لاتين تبيعوا في البلدان هذوك برازيل وارجنتين صحيح، لا لا اسونس لا بيس دو ريشونج لا معناتها تكنولوجيكمون برشا الديفرسيتي نتاع المشاكل اللي باش تجيك كي تعمل برشا حاجه فين وياسر. الديفرسيتي تاع المشاكل ما عادش تفهم بعد شنو المشكله، فهمت؟ خاصة بلدان فيهم الكربيرون كيما عندنا احنا ساعات اي برشا بلدان ساعات لا برشا بلدان الكربيرون ديما احنا لا ما احنا قلنا هكا نلطفوها شويه خاطر الحقيقه احنا نحبوا بلادنا اما يفول دير معناها اونيتمون كربيرون ما حبونيش نحبها. لا الكربيرون مش مفهوم معناها بالاخر مش مفهوم بالحق معناها ما حاجه بون بارونتيز اخرى دونك جلوبالمون باهي هابيتابل قلنا بيان ايكيبي سي اون بون سوربريز. احنا عجبنا احنا حتى لامبرسيون اللي قلناها في الليسي سيتي سا نوبيش يقعد ديما بالطبيعه ني با اوسي نوف و انوفون كو جدد اكزاكتومون. لي كاليتي دي ماتيريو باهيين باسابل معناها سي اكسبتابل على الاخر في الكاتيجوري هذيك. خاطر توا ان تيرم دو ليكيبمون باغ اكزومبل في ليكرون صغير بون في الكاميرا دو ريكول اما صغير كوم ميم ليكرون تحس حتى انا بور انفوتينمنت ديجا بارونتيز اخر ما فهمتش علاش ساعات يجيب لك كهرباء ويحط لك ايكرون هكا كبروا معناها هنا ثم عندهم ان بروبليم ساعات حتى في الكونفيغوراسيون في السيستم شفتوا في الهيونداي كيا اي خاطر ساعات راهو ينجم يكون هذاك الموديل هذاك بالنسبه للبي هذاك ما عندكش الحق تكمندي له كل الاوبسيون هذيك معناتها تنجم تراه في الاوروب راكب فيه كرون كبير وفي وافريك ما ميدل ايست باغ اكزومبل نورث افريكا ما معناها حتى على السوم ما يمشيش. ولا عندك فاز اخرى مثلا يعملوا لك دي باك مع بعضهم مثلا كان تاخذ مثلا ليكرون 7 بوس يقول لك تاخذ معاه مثلا لي زيرباج لاتيرو غيدو درا شنو يجي هو في باله باش يعمل لك الفاز هذيك يلقى الحكايه كبرت عليه برشا والسوم وبعد يعمل يجي هو يعمل كالعاده يجبد الاكسل نتاعو ويحط السوم الجديد لي زوبسيون وهوني في الديوانه كل ليكيبمون تزيدو تخلص عليه حتى كانوا تاع سيكوريتي حتى كانوا ميرباج دو ريدو الديوانه كي تخلصها على السوم الكهرباء مش على السوم الاصلاني السوم الكل سوم الكونفيغوراسيون اللي جبته خلصت على السوم الباز معناها فهمت. ليكيبمون مش عنده سوم اخر معناها نقولوا احنا اكسسوار وعنده ان كود دواني واحد اخر وتخلص عليه ديفيرون فهمت. وي نرجعوا لهنا المشاكل علاش كراهب غلاو برشا هذه حاجه من الحاجات خدمت التاكساسيون كبيره برشا التاكساسيون كبيره برشا جوستومون فهمت. وعندك باريتي زاد اورو دينار معناها اي هما زوز مشاو مع بعضهم سورتو السنه 2018 زاد فرد مره طلعوا لي تاكس وكمل الدينار توا
3 معناها اون ايكيفالون 3 راهو مع الدولار اون اي 2.5 معناها 2.52 فهمت معناها باش تلقى فهمت باش تلقى فيسع السوم طلع هما في الاوروب ولا في امريكا الاسوام معناها حياتنا الكل مثلا نعرفش انا كيما الكياريو عندها 200 ألف سنه من اللي نعرفها من عام 95 ولا 93 وهي $15,000 فهمت تمشي تلقى $15,000 معناها بالنسبه للامريكان ما تبادلتش صحيح هذا كان تبادلت باش يزيد معناتها ميم با 500 صحيح كان هما راهو يفو سافوار في كانت على اوروبا احنا خاطر في الوقت انتهى التوقيت عرفتك المخرج سيد المخرج قال لك سيد المخرج هاي لحظه واحده شكرا فكرتك انت دونك عندك شنو الحاجه اللي لازم نعرفوها اليوم يشونج جامي دو سوم برا فماش السوم ما يتبدلش معناها يقعد ديما هو بيدو وكي تتبدل الجينيراسيون ساعات يزيد ليكيبمون والسوم يقعد هو بيدو معناها انت تو غاني دي زيكيبمون ساعات معناها كي يزيدوا 100 يورو يقولوا عليها في الانونس يقولوا راهي زادت 100 يورو معناها كان باش يضربونا بالحجر ضربونا بالحجر تو معناها فهمت هي سي سا فهمت معناها ما بون هكا فهمت سور دونك كلكم شيء طيبه شيء طيبه واتري بيانتو ان شاء الله مرحبا بخير على مرحبا بك سي بهراي اوكي على باي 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 باي